Därnung nåna halbo mokaton chonse kvinskat på därnung de olama kun jam kun dunya lastaninu nas kullalla arzbet ga makatichanu inna sana ga maktabcha inna sana gino na hal kun bomun ya jaiza sanchi olama kunit kunti masalan simoin maso bas kuriyane lata masola jaiza tamen accent tamam ma dulata ju ادبی شیطانونا اسلامی رسومیتی شیطانونا من حضرت زهرا سلام الله علیها فقوس خطبه کسل بیوزنه من پردیر گفت خدا بود اهمیت این میاد بی لذا دو دستوس هارون ابن مسلم عن بعض رجاله عن ابي الحسن رضا عليه الصلاه والسلام امام رضا نقل ان بعض بني هاشم هراك في غير سجل بو صفا باستو تنتيسيانو كسلمت دعا مع جماعة من تان بعض بني هاشم جنبس من أهل إمام رضا يقول كنت تمام وما بني هاشم كن جنب يبا فأتى بسبية دكنا يوز بومي سبية الله انت تقول دك بومي بودا بوموسا بعد مجلس يوز فأدناها سغيسي فما كنت تنتفوها استسبابته أهل المجلس جميعا إليهم تماما مش تذكر انت كما فما كنت انت مثلا نازل بدك تقول انت جيبوا مو شوز آخر بقول يجي ما إمام رضا يشيت تقدم مساقبة مهم كسونها فلما دانت وقت كي جيبوا مو جيت سنت بالبيس بومو وقت كي قريب منه إمام قريب كان قبل از اینکه کل مبتدون بگم امام فهمیت مبتدون به سأل سؤال بس عن سنها يبومي أمور بتامتك إنزل بتينا فقيل 5 لغين ما يودر بتينا فنحاها عنه إمام يقول إشارة بالظهور ببومو فين سكيس مول وقت أصلا ما عنده هم يوم مشواتين أوام وشيء سادة إمامي في أبو إشارة بجيمة الله سوسي نحن كيفو تاجينا جيت أذكر بو تمام مكاتب كربهن علماء كنشان منها امتحان للناس امتحان للمسؤول زنارنا نيان موت امتحان لن كان بو موت امتحان بو موت الامتحان جائزة أنا كنت بو مجلس الدنيا لسال مجال وخداي فرزني مني جسابو قرآن بو أمني لغا ما استان ما جهاني استان ما زرينا جهاني استان مرغوشدنا تلكي بوتاتي صوتي فلاني بو مو جي مرتبه كنفس الدريا خسكات بو خي شمائل كن خردون كن يام كل مستون عظمت إن اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى